السلام عليكم عمي مختار، عيدك مبارك طيب إن شاء الله، ولكل الأمة الإسلامية. تقبل الله منا ومنكم وغفر الله إن شاء الله لنا ولكم. عندي بروبليم، عندي مشكل في بيجو 308 انسيس اش دي. الله أعلم إن كان مشكل. على كل حال، قبل حوالي أسبوعين حسيت باللي صوت المحرك تغير، ولا فيه الحس ولا فيه ضجيج. زرت الميكانيكي. الاول قال لي زانجيكتور، ديتهم البومبيس قال لي ملاح. الثاني قال لي لي سيبور الموتور. الثالث قال لي فولون موتور. الثالث هذا رحت لا ميزون بيجو للدار، شافها الميكانيكي قال لي راني شاك 80% فولون موتور. المحرك جديد ماشي 200,000، لكن اونطرتيان اجور، ما ينقش الزيت ما ينقش الماء. يتيري في الطريق، ماشي مخنوق، ما في حتى بروبليم الحمد لله. حبيت نعرف برك اسكو صح فولون موتور قبل ما نغيرو. نسمعك الصوت ان شاء الله. كاين ميكانيكي اخر قال لي يعني الصوت عادي، الانسيس اش دي كامل يدير الحس هذا، لكن انا حسيت بلي تغير. يعني السياره كاسبها منذ 3 سنوات، حسيت بلي تغير. علما اني لوندرتيان كيما قلت لك اجور، لي فلتر لي كيتشان الفيدونج كلش اجور، وجامي دار لي بروبليم هذا الموتور. حبيت نعرف رايك في الصوت هذا، وبارك الله فيك.